السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد في درس ثاني في سلسلة الدروس الكيميائية للجذع المشترك التكنولوجي إن شاء الله. اليوم مع درس l'extraction, la séparation et l'identification des espèces chimiques، يعني الاستخراج والعزل والتعريف للأنواع الكيميائية. أولا سنتعرف على تقنيات الاستخراج، كيف نقوم باستخراج الأنواع الكيميائية. On dit qu'on réalise l'extraction d'un produit contenu dans un mélange si on parvient à le faire sortir. يعني نحن نقوم بعملية الاستخراج إذا كنا نحاول إخراج النوع الكيميائي من الخليط. هذه هي عملية الاستخراج. Au cours de l'histoire, de nombreuses techniques ont été utilisées. يعني في التاريخ مجموعة من التقنيات استعملت، سنرى بعضها. أولها l'enfleurage. وماذا نعني به؟ Il consiste à extraire naturellement le parfum des fleurs grâce à l'absorption effectuée par les كوغا. يعني أن الكوغا وهما مواد مكونة أساسيا من الدهون، يعني مكونة يعني المكون الأساسي لها هو الدهون، وهي لها خاصية وهي l'absorption أي الامتصاص، يعني تمتص. يعني إذا وضعناها في خليط به آه، به يعني رائحة البارفيوم، يعني محلول، يعني يكون لنا رائحة، يعني يكون لنا واحد البارفيوم، فإن هاد لي كوغا سيمتصون لنا هذاك البارفيوم، غادي يمتصوا لنا البارفيوم وغادي يخلوا لنا لو غيست، يعني داكشي اللي بقى في لو ميلونج. هذه التقنية الأولى كتسمى l'enfleurage. Le pressage، التقنية الثانية. Cette opération consiste à faire sortir un produit en exerçant une pression، يعني قوة ضغط، يعني ملي كنضغطو حنا راه كنخرجو هذاك ليسبيس اللي بينا. إذا مثلا الزيت، pressage d'olive pour obtenir de l'huile، هذه تقنية ديال البريساج. التقنية الثالثة l'extraction par solvant، الهيدروليزاسيون، هادو غادي نشوفوهم بالتفصيل في دي باراغراف خاصين بهم. أولها هي l'extraction par solvant. Pour extraire une espèce dissoute dans un solvant S1, on utilise un autre solvant S2 non miscible avec S1 dans lequel l'espèce chimique est nettement plus soluble. باختصار اش قال لك في هاد الباراغراف هادي؟ باش نخرجوا واحد ليسبيس شيميك من واحد لو ميلانج، غادي نستعملوا دو غادي نستعملوا دو دو سولفون دو سولفون. لو سولفون الاول هو اصلا فاش كاين ليسبيس، لان قال لك اسبيس شيميك ديسوت دون اس 1، هذاك سولفون اس 1. اس 2 اس 2 غادي نستعملوه باش نخرجوا اس 1، غادي نخرجوا ليسبيس من اس 1. وهذاك ليسبيس شيميك اس 2 دي خاصو يكون نون ميسيبل، يعني لا يتجانس، يعني لا يختلط، يعني خصهم يكونوا بحال الزيت والماء، لا يختلط avec S1. Et aussi dans lequel l'espèce chimique est nettement plus soluble. يعني في هاد S1، في هاد S1، لا في S2، في S2، لأن بنا نخرجوا l'espèce chimique ب S2. إذا خاصني يكون l'espèce chimique في S2 nettement plus soluble، يعني خصو يكون دائب، يعني له خاصية الذوبان، يعني قوية جدا في S2، باش أننا يسهل علينا أن نخرجوه من S1. أول عملية l'extraction par un solvant consiste à quoi? À dissoudre l'espèce chimique
rechercher dans un solvant non miscible avec l'eau et à séparer les deux phases obtenues. Donc, غادي ندوبو l'espèce chimique recherchée dans un solvant non miscible avec l'eau. أولا خصو يكون غير متجانس مع الماء، وغادي ديك الساعات نفصلو لي فاز، بحال مثلا الا خلطنا الزيت والماء. هنا الزيت ما كتخلطش مع الماء وكيتكونوا لينا دو فاز لا فاز لي فوقان لي الفوقانيه او لي الفوق تاعت الزيت، ولا فاز اللي لتحت هي تاعت الماء. Euh, L'extraction par un solvant se réalise dans une ampoule à décompter. هادي غادي نشوفو لها la figure ديالها خاصة. Euh, et aussi l'espèce chimique doit être plus soluble dans le solvant que dans l'eau. يعني حنا من نخرجوا le soluble l'espèce avec le solvant، من نخرجوه بلو solvant يعني خاصو طبيعي خاصو يكون plus soluble dans le solvant que dans l'eau، ماشي سهل عملية الاستخراج. هنا عندنا expérience باش نشوفوا هاد العملية ديال الاستخراج نفهموها أكتر. Extraction du diode présent dans une solution. Donc, on va voir cette figure. هاد la figure هي ديال الأمبول à décompter، هي باش غادي نقومو بعملية الاستخراج. إذا عندنا هنايا دو فاز، هادي avant agitation. دونك في هاد لا بيريود عندنا جوج ديال المراحل. Protocole expérimental. Introduire dans le mélange. C'est la solution aqueuse d'iodure de potassium et de diode. حنا عندنا l'espèce chimique اللي غادي نخرجوه هو لو ديود، ولكن هذاك لو ديود راه مخلط مع اش اللي هو كاين فواحد لا solution aqueuse d'iodure de potassium et de diode dans le pool à décompter. يعني هاد العملية غادي نقومو فيها، يعني فين غادي انترودوي هذاك لو ميلونج غادي ندخلوه في هذيك لامبول ا ديكونتي. من بعد بوي اجوتي ديليكاتمون، يعني بشويه بشويه لو سولفون هيكزان او بنتان، يعني هادو بجوجهم راه صالحين. اما دير الهيكزان غادي تخرج به لو ديود، اما دير البنتان غادي تخرج به لو ديود. هادو يتسموا solvant organique. وشنو هو solvant organique؟ C'est liquide incolore moins dense que la solution aqueuse et non miscible. يعني la densité ديالتو الكثافة ديالتو كتقل على la solution aqueuse et non miscible، يعني لا يختلط avec la solution aqueuse. donc هاد la figure c'est avant agitation، يعني راه مازال ما خلطنا. هنا من بعد غادي نخلطوه، غادي نخليوه ليسي اجيتي ليسي ديكونتي اي ديغازي، نخلوه حتى يتنفس حتى يهدى بهذا المعنى هذا. Oui, on observe alors deux phases. On observe alors deux phases. La phase inférieure qui est pratiquement décolorée et la phase supérieure qui contient le diode dans le solvant qui est violet. Dans le solvant qui est violet. يعني الهبطة هنا في هذه العملية اختارينا الهبطة اللي هو violet. Donc c'est ça la figure après agitation. Donc après agitation, on a le heptane plus le diode et aussi on a la solution aqueuse. Il reste encore un peu de diode parce que cette expérience ou cette technique elle n'est pas parfaite. يعني ما كان النتائج ديالها راه كتخلي واحد شويه ديال لي بيرت ديال الضياع. On dit après agitation on dit que le diode a été extrait par le solvant لان لو هبطان شدلي راه هو بحال قلتي صمو، يعني هذاك لو ديود عنده واحد الذوبان في هذاك لو هبطان كبيره بزاف، دغيا دار في لو هبطان
والهبتان هزو داه، يعني داه لعندو. يعني أنه كنقولو بحال نقولو il a été extrait، يعني تم استخراجه بهذاك لو سولفون اللي هو الهبتان. On dit récupère la phase contenant le diode et le solvant. Après évaporation du solvant, on recueille le diode. يعني هاد la solution من بعد ملي غادي نديرو la séparation des phases، يعني الهبتان والديود غادي نخرجوهم بوحدهم، ولا سوليسيون اللي بقات غادي نخرجوها بوحدها. اش غادي نديرو؟ غادي نديرو ليفابوراسيون، يعني التبخير. يعني نقولو تبخير، يعني غادي نسخنو هذاك لا سوليسيون اللي فيها الهبتان والديود حتى تيولي بخار. من بعد الهبتان غادي تبخر لينا وغادي يبقى لينا لو ديود. غادي يبقى لينا لو ديود. لا بارتي 3 عندنا فيها لا تكنيك ديدغوليزاسيون، يعني التقطير بالمعنى العربية التقطير. اذا غادي نشوف واحد الفيغور اللي هي ديال التقطير. منها غادي نتاهي غادي نخرجو منها وغادي نديرو فيها ليكستراكسيون ديال لي زيسبيس شيميك. الشيما ديال لو مونتاج هي هادي. ديفينيسيون: l'hydrolysation est une méthode d'extraction dont le rôle est d'entraîner les composés volatiles des produits naturels avec la vapeur d'eau. Ce procédé est aussi appelé entraînement à la vapeur. يعني حنايا هاد العملية ديال l'hydrolysation علاش كتركز على استخراج لي زيسبيس اللي غادي نخرجوهم اللي سميناهم هنا لي كومبوزي فولاتيل les composés volatiles des produits naturels. يعني les composés volatiles ce sont des espèces chimiques. يعني حنا بغينا نخرجوا مثلا واحد مثلا ان espèce chimique من واحد لو برودوي ناتوريل، من واحد لو برودوي ناتوريل. باش غادي نخرجوه من خلال لا فابور. خلال لا فابور يعني بحال قلنا غادي نهزوه بلا فابور، غادي نخرجوه عبر هذاك الانبوب، عبر انبوب تبريد اللي هو كاتخ، كما كيبان في الشيما. اذا عندنا ان هذاك المسخن، دو سي لومبول، سي لو بالون، سي ان بالون. اذا عندنا 7 سي les composés, ce sont les composés produits naturels, ce sont les composés volatiles. Donc, il va devenir une vapeur. Donc, 3 c'est pour mesurer la température. Et aussi 7 غادي تبخر لنا وغادي يطلع مع الأنبوب. غادي يتم التبريد ديالو عبر 4. هنا 5 pour يعني سي اون شين دو، يعني باش تدخل وتخرج الماء ديال التبريد. من بعد هنا ملي غادي يتم التبريد غادي يولينا قطرات، غادي يرجع للحالة السائلة وغادي يتاح لنا في 8 اللي هو سي اون سوليسيون دو. يعني كاين الماء في هذاك سميتو، اوسي هذوك القطرات هما هذيك لي كومبوزونت فولاتيل اللي بينا غادي يكون هنا في 6. اذا l'extraction des arômes de la lavande. هنا هذاك مثال، هذا c'est une expérience باش نوضحوا التجربة. Dans le ballon, on introduit 10 grammes de fleurs de lavande et on ajoute 100 ml d'eau distillée. On chauffe à ébullition pendant environ 3 minutes jusqu'à obtenir environ 70 ml de distillat. وهذيك 60 مليلتر دو ديستيلا فين غادي نحصلوا عليها؟ غادي نحصلوا عليها فاش؟ غادي نحصلوا عليها في 6 اللي هي هنا، لان قال لك اون نيبول ملي كتشعل حتى العافيه راه تما كتوصل لواحد الدرجه ديال 100 درجه، 100 درجه بوندون 30 مينوت، يعني حتى توصل للدرجه ديال الحراره اللي كتمكن لك من هادوك لي كومبوزي فولاتيل دي برودوي ناتورال اللي تاع دوك لي سيسبيس شيميك اللي بيتي تخرج عبر لا فابور، يعني يمكن يتبخروا. من بعد كتبقى يتبخر يعني كيبقاو يوصلوا للقطرات ديال الماء، القطرات ديال لي كومبوزي شيميك اللي بيتي. دونك كيبقاو يوصلوا للقطرات حتى كتحصل على 30 ميلي 70 مليلتر، يعني
هنا هذاك الشيء اللي كاين في هذا التمرين. لو ديستيلا اوبتوني نو بيرمي با نو بيرمي با لان عندنا شحال هنا، عندنا عندنا لو. هذاك قال لك هذاك لو ديستيلا اوبتوني لان هذاك لو ديستيلا الاخر فيه الماء وفيه 70 مليلتر دو ديستيلا، يعني داك التقطير. قال لك يعني ما كيمكنليناش لا récupération de l'huile essentielle par simple décontation. يعني دير تفرق الماء بين هادوك ما يمكنش، يعني خاصنا اون اكستراكسيون اللي شفنا في الاول باغ ان سولفون. يعني هاد ليدغوليز حتى هي راه بحال قلتي كاين ليدغوليز وكتحتاج ليدغوليز ليكستراكسيون باغ سولفون. يعني هنا غادي نحتاجو ليكستراكسيون باغ سولفون. nous allons extraire cette huile essentielle à l'aide d'un solvant organique هو لو سيكلوهكزان. دونك ليكستراكسيون باغ سولفون غادي تبقوا علاش، غادي تبقوا على داك لو ديستيلا اللي حصلنا عليه في الاخر اللي هو 6 هنايا. دونك غادي نحصلوا على الطابلو. اول مرحله اللي هي لو غولاغاج، هذيك المحلول اللي حصلنا عليه في الاخر غادي ناجوتي ليه 3 غرام دو سيل. هاد لو سيل علاش بين agiter يعني نحركو avec une tige de verre pour bien dissoudre le sel dans l'eau. غادي dissoudre le sel dans l'eau. غادي نشوفو علاش. extraction réaliser l'extraction au cyclohexane. من بعد غادي يعني لو سيل بحال قلتي لو سيل هو لو بروميير سولفون، هو لو بروميير سولفون فاش غادي يكون هذاك الويل، فهمتي؟ هو لو بروميير سولفون. من بعد réaliser l'extraction au cyclohexane، هذا لو دوزيام سولفون cyclohexane dans le pool à décompter. يعني غادي نحتاجو له pool à décompter pour séparer les phases. Utiliser environ 15 millilitres de cyclohexane et récupérer la phase organique dans un bécher. La phase organique اللي بينا اللي هي خليط ديال cyclohexane مع الويل، ديك الويل اللي بينا نخرجو اللي هي كومبوزي شيميك، لي سبي شيميك اللي بينا نخرجو غادي نحصلو عليها dans un bécher. C'est la phase organique. Après l'extraction, la solution d'huile essentielle dans le cyclohexane peut contenir un peu d'eau. كما قلنا أنها l'extraction par solvant n'est pas parfait، يعني كاين واحد شوية تاع البيرت. On la séchera avec du sulfate de magnésium anhydre. هذا هو واحد العنصر اللي كيمكن لنا أننا نحيدو لي موليكول دو. يعني غادي نسخنوه باش ولا غادي نجففوه كيتسمى التجفيف par le sulfate de magnésium anhydre. On filtre كنصفيو ensuite pour enlever لو ديسيشن. لو ديسيشن غادي يحتوي لنا على اش؟ هذاك الاخراني داكشي اللي خرجنا بحال قلتي داك البقايا داكشي داك التصفيه اش خرجت لنا غادي يخرج لنا الموليكول دو. يعني لو ديسيشن غادي نخرجوا منه لي موليكول دو وغادي يبقى لنا l'huile parfait. Puis on recueille le filtre dans un flacon propre. هذاك لو فلتراج يحتوي لنا ديك الساعات على الويل بروبر. ديك الويل داكشي اللي بينا الويل هو اللي غادي يبقى فيه. تابل دو دوني هادو بعض النتائج اولا بعض لي فالور. هنا كنشوفو دي فالور. اذا هنايا عندنا لو صالي لا دونسيتي ديالو 1.1، لو سيكلوز 0.78. دونك كنشوفو لو الي بلو دونس، l'huile essentielle de la lavande et le cyclohexane il est moins dense. La solubilité dans l'eau salée بالنسبة للcyclohexane il est nul. Donc le cyclohexane il est nul soluble dans l'eau salée et aussi l'huile essentielle elle est faible soluble dans l'eau salée. بالنسبة للeau salée elle est solubilité dans le cyclohexane il est nul donc, et aussi l'huile essentielle de la lavande, la solubilité dans le cyclohexane de l'huile essentielle de la lavande elle est importante يعني كبيرة بزاف. يعني كنقولوا important يعني كبيرة بزاف. Quatrièmement, séparation, identification, séparation des espèces chimiques. Donc je fais l'extraction des espèces chimiques. دروكا غادي نشوفوا l'identification et la séparation des espèces chimiques. غادي نشوفوا التقنية ديال CCM. غادي نشوفوا شنو هي.
le principe de chromatographie sur couche mince, CCM. Donc, la chromatographie est un procédé de séparation et identification d'espèces chimiques présents dans un mélange par différents d'affinités à l'égard de deux phases. À l'égard de deux phases. يعني عندهم هذوك les espèces chimiques اللي بغينا حنا نخرجوهم من الميلونج عندهم لافينيتي. شنو هي لافينيتي؟ يعني داك المقاس ديالهم، المقاس كما كنقولوا لي ديمونسيون ديالهم. يعني لافينيتي هي لي ديمونسيون ديالهم، المقاس الى اخره. يعني عندهم مقاسات مختلفين à l'égard de deux phases. يعني عندنا دو فاز، دائما كيكونوا عندنا دو فاز. دونك la phase الأولى l'une fixe appelée phase stationnaire. هذيك la phase stationnaire هي couche de gel de silice déposée sur une plaque d'aluminium ou plastique. هنا غادي نشوفوا هذيك التقنية على غادي نستعملوا على اش؟ على une plaque d'aluminium ou plastique. هاد لا بلاك هادي علاش غادي نحتاجوها؟ هاد لا بلاك غادي نديبوزيو عليها واحد لاكوش ديال الجيل دو سيليس، هذا غادي نستعملو. وهاد لاكوش هي اللي كنسموها لا فاز فيكس، لا فاز فيكس ابلي فاز ستاسيونير. هي علاش غادي نديرو العملية ديال لا سيباراسيون. لا فاز الثانية اللي هي موبيل، الفاز الثانية موبيل هي هذيك لا فاز هي اللي كتحتوي لينا على لي كومبوزون شيميك اللي بينا نسيباريو. ou إليونت كنقولوا موبيل او إليونت سي لو سولفون. هذاك هو لو سولفون. لو سولفون هو اللي هز لينا دوك لي زيسبي شيميك اللي بينا نفرقوهم dans lequel les constituants du mélange sont plus ou moins solubles. يعني plus ou moins، يعني ماشي كتر ماشي أقل، يعني متوسط. سي لو سولفون هذيك لا بارتي موبيل ولا la phase mobile, c'est le solvant dans lequel les constituants du mélange اللي هما les espèces chimiques اللي بينا نفرقوا sont plus ou moins solubles. يعني راه عندهم واحد لا solubilité اللي هي لا بأس بها. ليليون ميغا، ليليون اللي هي لا بارتي او لا فاز موبيل اللي واش لو سولفون. ميغ يعني كيهاجر، يعني اش؟ حنا غادي نحطوه على هذيك لا فاز، غادي نحطوه على هذيك لا فاز ديال لو جيل دو سيليس اللي هي مديبوزي لينا اللي هي كاينه على هذيك لا بلاك دالومينيوم اولا ديال البلاستيك. ميغر il va ميغا يعني بيبدا يطلع مع هذيك لا بلاك. il migre le long de la phase fixe اللي هي le gel la couche de gel silice grâce au phénomène de capillarité. Capillarité, c'est un phénomène. إذا هنايا إلا حطيتي مثلا ان سولفون اللي هو مذيب بحال الماء، مثلا الماء إلا حطيتيه مثلا على واحد القماش، كيبان لك الماء غادي وكيطلع، واخا كاع تعكس هذاك لو سونس ديالو. يقول مثلا الماء في التحت وهذاك القماش طالع للفوق، الماء كيبان لك كيطلع للفوق غادي كيطلع مع هذاك القماش تيتي عمرو كامل. اذا هنا هذيك فينومين دو كابيلاريتي عفوا. اذا هنايا بحال قلتي لي موليكول راه كينتشروا، لي موليكول كينتشروا بوحدهم. يعني ما كاين لا جاذبيه، لان الموليكول ما عندهمش جاذبيه نول. Donc, elle entraîne les constituants du mélange qui se déplacent à des vitesses différentes. إذا هنا ملي قلنا أنهم عندهم مقاسات مختلفة، راه بتكون عندهم السرعة ديال لا سيباراسيون، السرعة ديال الميغراسيون سور لا بلاك يعني بيبداو يطلعوا مع هذيك لا بلاك. بيكون عندهم لا فيتاس دو ميغراسيون بتكون عندهم ديفيرونت، يعني واحد غادي يوصل لواحد البلاصة أكثر من واحد آخر. وهنا غادي نتمكنوا اننا نسيباريو هذاك على هذاك. دونك هذه هي الفكره. on peut ainsi les séparer.
Une espèce chimique très soluble dans le liant migre beaucoup plus vite qu'une substance peu soluble. peu soluble. يعني قال لك هذاك الاسبيس شيميك اللي دائب بزاف، اللي عنده ذوبانية يعني كبيرة في لو ليون اللي هو لو سولفون المذيب لو ليون. قال لك كيهاجر بزاف، يعني كيوصل لواحد البعد، كيوصل لواحد المسافة في هذيك لابلاك الفوق ديال لابلاك، كيوصل لواحد المسافة كبيرة بزاف أكثر من داك اللي هي عنده واحد لا سولوبيليتي اللي هي آه، قليلة peu soluble. Donc des espèces chimiques identiques migrent à des hauteurs identiques. يعني هذه واضحة. إلا كانوا des espèces chimiques يعني بحال يعني راه غادي يسافروا، يعني غادي يطلعوا مع ديك لابلاك، غادي يهاجروا فيها يعني à des vitesses أو à des hauteurs، يعني هذيك لا hauteur اللي وصلوا في ديك لابلاك غادي تكون les mêmes، غادي les mêmes sur une même plaque. يعني خصنا ضروري تكون لا ميم بلاك باش تكون لا ميم هوتور باش تكون لا ميم فيتيس دو كروماتوغرافي. هذه كتسمى لا بلاك دو كروماتوغرافي. دونك euh, donc on va voir un exemple de CCM, réalisation du CCM. Donc la CCM se déroule en trois étapes: préparation de la cuve اللي هي سميتو لا كوش اللي غادي نحطو على لا بلاك، اللي غادي نحطو على بلاك اللي هي هذيك لا كوف، هذيك لا كوش. يعني فوق من هذيك لا كوش تتم عمليات الميغراسيون ديال لي زيسبيس شيميك. فوق هذيك لا كوش هي اللي كتسهل العمليه ديال ديال الهجره، لا ميغراسيون. بريباراسيون دو لا بلاك اي اوسي إليون اللي هو لو سولفون اللي كيحتوي لنا على لي زيسبيس شيميك اللي غادي يهاجروا. Donc, préparation de la cuve. Un cuve de chromatographie se compose de la cuve et d'un couvercle en placé 5 mm diluant dans le fond de la cuve, puis fermer le couvercle. Puis fermer le couvercle. إذا هذا واحد لو مونتاج يعني براتيك باش نوجدوا واحد لا كوف، يعني واحد لاكوش اللي غادي تهز لينا 5 مليمتر ديال اليون، يعني 5 مليمتر ديال اليون، يعني نقدروا نقولوا في العرض ديالها، العرض ماشي في الطول، العرض ديالها. آه، يعني غادي بحال قلتي غادي تغطيها لا كوفركل دان كوفركل. غادي دير لا كوف وغادي دير واحد لا كوفركل كوم اون كوفركل افيك لا كوف، يعني بحال التغطيه، بحال غطيتي لا بلاك على هذيك بهذيك لا بلاك. تراسي او كرايون، تراسي او كرايون هذا راه يقدر يكون فيه تمرين. تراسي او كرايون ان تري ا 1 سنتيمتر دو با دو لا بلاك، يعني كتبدا مثلا لا بلاك من التحت وغادي تحسب واحد لا سنتيمتر للفوق، وغادي تخصي واحد لو تخي يعني على طول ديك اسمي العرض ديالها من التحت. اذا غادي تحسب 1 سنتيمتر وغادي تخصي واحد لو تخي. sur ce trait tracez les petits points à 1 centimètre، يعني غادي تحسب de distance où seront déposées les tâches. هادوك les tâches هما اللي كيحتوي لنا على les espèces chimiques. chaque tâche contient un espèce chimique. Donc 1 centimètre مثلا des points qui sont séparés d'un centimètre، يعني 1 centimètre كتلقى tâche، 1 centimètre أخرى كتلقى tâche، etc. Déposer à l'aide d'une micro-pipette ou pipette Pasteur les solutions sur chaque point. Solution. Micro-pipette يعني كنستعملوها بحال ان تيوب صغير بزاف، يعني عنده العرض الديامتر ديالو صغير بزاف. اي اوسي كنستعملو يعني لاسبيراسيون ديال الانسان، يعني كناسبيريو هذيك لا غوت، نقيطه صغيره ديال لي وكنعاودو نحطوها في نفس النقطة اللي غادي نحطو فيها. إليسيون
اللي هي كتحتوي لو سولفون. Placez la plaque dans la cuve. Placez la plaque dans la cuve. Fermez et laissez l'éluant diffuser. يعني هنا فاش نرجعوا لهاد البريباراسيون دو لا كوف. قالك لا كوف بحال قلتي واحد كومون دي لا كاف. لا كاف يعني مغطيه. مغطيه يعني une cuve chromatographie se compose de la cuve et d'un couvercle. Ici هي كتحتوي على لا كوف et d'un couvercle يعني مغطي كتغطي عليه. d'un couvercle بحال قلتي الكوفر ديال الكتاب، هذاك الصفحه الاولى. بحال قلتي هذيك الصفحه الاولى كوفركل اللي مغطي على هذاك لا كوف كامله. On place 5 ملم ديال اليون dans le fond de la cuve. يعني في الداخل 5 ملم ديال اليون. 5 ملم ديال اليون يعني انت هذاك اليون هو اش؟ هو لو سولفون. هو لو سولفون. هذاك لو سولفون هو اللي غادي يمكن لينا هادوك لي بوين انهم يميغريو. قبل قلت ان لو سولفون contient les espèces chimiques. Non. Ici, le solvant, il va être dans la cuve et la plaque, il va contenir les points qui contiennent les espèces chimiques et on va entrer la plaque dans la cuve, à l'intérieur de la cuve. هذيك la cuve, il contient 5 مليلتر 5 ملم يعني من الفوق من التحت للفوق كتجي تحسب 5 ملم ديال هذاك سولفون يعني سائل في هذاك لو كوف. غادي تحط فيه هذيك لا بلاك وغادي يبان لك ان هذوك لي بوين بداو تيطلعوا، يعني انهم بحال قلتي دابوا في هذاك لو سولفون وبداو تيطلعوا مع هذاك لو سولفون مع لا بلاك، لان لا بلاك هي في الداخل ديال لو سولفون. Arrêtez la CCM lorsque le fond du lion est arrivé à centimètre du haut de la plaque. يعني ملي غادي توصل 1 سنتيمتر 1 سنتيمتر غادي تاريتي لي سي سي ام، غادي تخرج لا بلاك من هذاك لو سولفون، غادي تخرجها. دونك sortir la plaque et tracer au crayon le fond de l'ilion puis sécher la plaque. Donc le fond de l'ilion يعني الجبهة ديالتو يعني داك l'ilion لو سولفون فين وصل في لا بلاك، يعني طلع مع لا بلاك فين وصل، يعني هذاك هو لو فون ديالو. كتراسي واحد ان تخي افيك لو كريون كتبين الجبهة ديال هذاك. Révélation UV. Donc, placez la plaque sous une lampe UV. يعني هاد UV هي ultraviolet يعني أشعة البنفسجية. ultraviolet أشعة فوق البنفسجية. هاد الأشعة فوق البنفسجية غادي يمكننا أننا نشوفو هادوك النقاط اللي كتحتوي لنا على ليسبيس شيميك. et entourer les taches colorées. يعني لي تاش كولوري هي اللي غادي تكون يعني تحت هذيك لا بلاك، تحت الأشعة فوق البنفسجية. هذيك الأشعة فوق البنفسجية غادي تمكننا أننا نشوفو هادوك لي تاش اللي كتكونتيان لي زيسبيس شيميك. من بعد كل تاش غادي نكولوريوها باش تبقى واضحة. إلا حيدنا لا بلاك غادي تبقى واضحة هادوك لي زيسبيس فين كاينين. ريفالاسيون على اليود، هذه الطريقة الأولى الترافيولي. الطريقة الثانية ريفالاسيون على اليود دون ان فلاكون، يعني واحد بحال قلتي فلاكون واحد البالون تاع الزاج. بلاسي لا بلاك، غادي ندخلو لا بلاك ا كيلكو كريستو ديود، يعني كريستو بحال قلتي يعني باللورات ديال الديود في
الداخل ديالو puis bouché les taches apparaissent puis bouché يعني غادي تسد عليهم وغادي تحرك les taches apparaissent يعني هادوك les taches يعني حتى يكون ان كونتاكت avec le cristaux diode avec la plaque يعني غادي تحرك هادوك لي كريستو يعني حتى يكون تتخلط مزيان مع ديك لا بلاك يكون ان كونتاكت كومبليت افيك هادوك لي زيسبي شيميك هادوك لي طاش اللي كيحتوي لنا لي زيسبي شيميك من بعد هادوك لي طاش راه غادي يبانو اكسبلواتاسيون دو كروماتوغرام اكسبلواتاسيون يعني استعمال ديالو فين كنستعملوه دونك غادي نشوف واحد لا فيغور اللي غادي تبين لنا هاد الاستعمال ديالو دونك كما قلنا انستون انيسيال هذا هو لو فون دو سولفون بحال قلتي هنا هاد لا بلاك ها هي لا بلاك وهي راه كاينه في هذاك لا كيوف كاينه في داخلها في لا كيوف بحال جبت لا بلاك وحطيتها في واحد الكاس وهذاك الكاس فيه مثلا 5 ملم ديال هذاك لو سولفون هذه هي 5 ملم ديال البزرق دونك 5 ملم هنايا لو سولفون دونك هنا لي طاش هما لي طاش كما قلنا كل بين طاش و طاش كاينه 1 سنتيمتر وكل وحده عنده لا هادو لي ريفيرونس اللي هما لي طاش اولا لي بوين هادو لي ريفيرونس يعني المراجع علاش غادي نحطو هادوك لي زيسبيس وهنا عندنا لو ميلونج هنا عندنا لو ميلونج اللي فيه هذاك الاسميتو يعني كما قلنا يعني هذاك اللي كيحتوي لينا على هادوك لي كونستيتيون ديال لو ميلونج هنا لي ريفيرونس هادوك مراجع انستون فينال هنا كيبان لنا بان الزرق طلع للفوق يعني ان لو سولفون راه بقى طالع مع ديك سميتها يعني بقى طالع مع ديك لا بلاك بقى تيطلع حتى وصل لو فون اللي هو الحد ديالو فين اخر بلاصه وصل ليها هي لو فون دو سولفون غادي نشوفوا لي ريفيرونس اللي هما كيحتوي لنا على زيسبي شيميك يعني طلعوا مع هذاك لان لو سولفون راه طلع وهز معاه حتى هذوك لي زيسبيس هذوك النقيطات دوك لي طاش هزهم معاه داهم للفوق ريفيرونس عندنا اوسي عندنا لو ميلونج اذا كنشوفوا هنايا ان لو ميلونج تفرق ما بقاش خضر ولا لينا جوج لنا جوج دونك هادوك لي ريفيرونس الزرق والصفر هي باش اننا يكون واحد لا سيميتري هذوك حطيناهم تما لي زيسبي شيميك يعني باش نبينو باش يكون واحد التعرف على هذوك لي زيسبي شيميك الى طلعوا مع ديك لا بلاك اذا هنا هذاك لو ميلونج راه كان خضر ومن بعد تفرق لدو زيسبي شيميك اللي هما ايدونتيك لهادوك لي زيسبيس ديال لي ريفيرونس اذا هادوك لي ريفيرونس غير الحاجه ديالهم انهم كيوروك يعني يعني باش ما تخطأ مثلا تقول مثلا لان هادشي حنا راه باين لينا الزرق راه زرق والصفر راه صفر مي في الحقيقه راه كتلقى ما كتعرف من الصفر من الزرق يعني هادوك يعني حنايا هنايا هادوك درناهم لانه لي ريفيرونس غادي يكون عندهم لو ميم هوتور شتي راه عندهم لو ميم هوتور ومن هنا غادي تعرف لي ريفيرونس راه باينين مي داكشي اللي كاين في الميلونج راه ما باين ما غاديش تفرق بيناتهم اذا هنا لي ريفيرونس هما اللي كيساعدوك باش انك تعرف على هادوك لي زيسبي شيميك اللي كاينين في الميلونج لا هنا كل وحده في لي ريفيرونس تلاقات مع صاحبتها يعني هنا الزرق مع الزرق راه عندهم لو ميم موتور وهنايا عندهم حتى هما لو ميم موتور الصفر اذا هذه الطريقه باش تحدد هادوك لي زيسبي شيميك وتفرق بيناتهم دونك سي ان ميلونج سيباري rapport frontal RF غادي نشوف واحد لا grandeur le rapport frontal RF d'une espèce chimique dans un ion donné est défini par RF est égal à H sur H donc petit h c'est quoi
Donc, petit h, c'est la hauteur atteinte par l'espèce étudiée. H, c'est la hauteur atteinte par le lion. Donc, H, il y a le fond ديال من التحت. يعني عندنا من التحت ديال لا بلاك حتى le fond ديال le solvant هذيك grand H. Petit h هي la hauteur atteinte par l'espèce chimique. إذا كتقسم petit h على h وكتعطيك RF اللي هي le rapport frontal. Le rapport frontal يعني قسمة الجبهية كما هكذا. قسمة الجبهة. إذا RF هذاك هي واحد لا غروندور واحد لا فالور اللي كنحسبوها وصافي. Si le corps étudié ne présente qu'une tache après révélation, on peut affirmer qu'il est pur. يعني الا درنا ليه مثلا درناه كملنا هذاك سي سي ام وطلعوا لنا لي زيسبيس مع لا بلاك ولقينا غير وحده في لو ميلونج يعني نو بريزونت يعني ودرنا لا ريفيلاسيون بان لينا هذاك الشيء اللي كاين على لا بلاك لقينا غير وحده راه كنقولوا ان لو ميلونج الي بيور يعني كنقولوا بيور يعني خالص يعني لا يحتوي الا على واحد لي سبيس شيميك. En comparant les rapports frontaux des tâches laissées par l'échantillon étudié aux rapports frontaux des tâches laissées par les corps de référence يعني اوثنتيك يعني بحال اللي هما بحال هادوك اللي كاينين في لو ميلانج باش يورونا ويميزوا لنا بين لي اسبيس. Il est possible de déterminer la composition de l'échantillon. Il est possible de déterminer la composition de l'échantillon. الشيء اللي قلت قبيله انه كنكومباريو لي هوتور يعني مثلا لي زيسبيس اللي كاينين في لي ريفيرونس مع لي زيسبيس اللي عطانا هذاك لو ميلونج سيباري كنكومباري يعني كل وحده عندها هوتور نربطوها مع صاحبتها اللي عندها نفس الهوتور كنميزو ديك الساعه. دونك راه هذيك عندهم من الميم هوتور يعني انهم راه بحال يعني راه هذيك هي هذيك. دونك كنشوفوا هذيك اللي كاينه في لي ريفيرونس اشنا هي الا لقيناها مثلا راه ان اسبيس شيميك اكس دونك راه هذيك اللي كاينه تما عندها لو ميم هوتور افيك سي اكس لا راه هي حتى هي راه اكس يعني لو ميم اسبيس شيميك يعني نفس الفصيله. لا ميم شوز بور لوتر اس اللي بالصفر. Cinquièmement, caractéristiques physiques d'une espèce chimique. Donc, caractéristiques physiques, يعني الخاصيات الفيزيائية. Une espèce chimique possède des caractéristiques physiques qui lui sont propres. يعني أنه خاصيات فيزيائية لكل نوع كيميائي يعني راه خاصين به يعني راه تاعو ماشي تاع حتى واحد اخر. température de changement d'état يعني لا température فاش changement d'état لا température يعني الحرارة ديال التغير ديال الحرارة يعني من السائل للبخار من البخار للسائل السائل الجليد إلى آخره هذا changement d'état. La température d'ébullition est la température à laquelle s'effectue le passage de l'état liquide à l'état gazeux d'une espèce. La température de fusion est la température à laquelle s'effectue le passage de l'état solide à l'état liquide d'une espèce. هادو ce sont هذا هو كنقولوا هادو ce sont des changements d'état يعني كاين تغير في الحالة. هذا خاصية فيزيائية للإسبيس شيميك. aussi la densité d'une substance par rapport à l'eau et le rapport de la masse d'un certain volume de substance par la masse de même volume d'eau. C'est une grandeur يعني وحدة يعني مقدار ليس له وحدة يعني 100 unité ما كايناش ليه وحدة لأن كتقسم على لا ماس على لا ماس مثلا عندك الجرام مع الجرام راه كتمشي كتختزل كيبقى لنا 100 unité. دونك دي كتساوي لا ماس دو سوبستانس سور لا ماس دو. إذا عندنا لي ميم ماس هي هذيك لا ماس ديال هذاك لو سوبستانس ونفس لا ماس ديال لو كتقسمهم كتعطيك لا دونسيتي ديال لو سوبستانس دون لو. Aussi, il y a l'indice de réfraction يعني عامل الانكسار. L'indice de réfraction pardon, est caractéristique d'une espèce chimique. يعني عامل ديال الانكسار. Elle se détermine à l'aide de mesures d'angle ou directement à l'aide d'un réfractomètre. يعني مثلا إلا كاين أشعة ديال الضوء ضربتيهم مثلا في هذاك مثلا في الماء أشعة ديال الضوء على الماء
هذاك الاشعه ديال الضوء راه كتنكسر في الماء، كيتغير ليها الاتجاه في الماء. هذيك هي لا ريفراكسيون، كيتغير ليها الاتجاه في الماء. هذا كيتسماو هذاك لانديس دو ريفراكسيون، هي هذيك لونغل. يعني اليد كان ماشي لونغل، ماشي لانديس دو ريفراكسيون ايت ايغال ا لونغل، مي لانديس دو ريفراكسيون ماشي هو لونغ، مي كان كيمكن لينا اننا نحددوه من خلال لو ميزور دونغ. يعني نحددو هذيك لونغ باش نعكس لينا هذاك الضوء في هذاك ليسبيس شيميك. من بعد غادي نستعملوا هذيك لونغ، وغادي نستعملوا وحدات اخرين يعني مقدارات اخرى، وغادي نحسبوهم بواحد لا غولاسيون اللي غادي نحسبوا بها لانديس دو ريفراكسيون. لا solubilité, elle exprime la masse d'une substance que l'on peut dissoudre dans un solvant donné. Elle s'exprime en général en grammes par litre. يعني هذه هي الوحدة ديال la solubilité. Donc, c'est la fin de cette leçon. Merci pour votre attention et à la leçon prochaine, Inch'Allah. N'hésitez pas de laisser un like si vous avez bien aimé cette vidéo. Participez à notre chaîne. Et merci, à bientôt, Inch'Allah. إلى اللقاء، إلى لقاء قادم إن شاء الله.